هاد خيتي ما عرفناش مين غادي نشدوها، واش جزائرية واش مغربية. انا مغربية بنت بلادكم، عافاكم الله يستر. صحراء مغربية، صحراء مغربية وخوتنا المغاربة، مرحبا بكم وديما يا ربي تربح. الملك والصحراء غربية، 1 2 3 viva l'Algérie. عاش الملك والصحراء غربية. ايوه قلتش حاجة انا بقى، اسكت يا صاحبي. رشيده البنت اللي دارت ال buzz في المظاهرات ديال جيل زاد كتاكد وبالبكاء انها مغربية. واخا الا كنتي مغربية راه المشكلة غتولي عندك جوج ديال المشاكل، لانك دايرة فيديو بالصوت وبالصوره كتقولي الصحراء غربية. يعني الا كنتي مغربية وكتقولي الصحراء غربية راه مشكل كبير وكبير بزاف، راك تسمى خيانة ديال الوطن. لان الملك في الخطاب الملكي قال ان قضية الصحراء المغربية هي النظارة التي ينظر بها المغرب لصدق الصداقات ونجاعه الشراكات مع الدول، وما ادراك مع الافراد، وما ادراك مع المغاربة. مشكلة. واخا هي خرجت كتقول انها مغربية. سمعوا الفيديو، سمعوا. الجزائر دابا ماشي تشوفوني هزاك، انا كنقول انا ماشي جزائرية، انا مغربية وكنهز الجزائر كخوتنا، كنهز فرنسا كخوتنا. انا بنت خالتي راه ديا فرنساوي، صحاباتي داين جزائريين، العائلة راه عندي كلهم برا. نهز الراية تاع اسبانيا، نهز الراية تاع امريكا، نهزها. انا ايد ولا انا سلمية، انا كنهز حتى ديال فلسطين. انا كنبغي السلم، انا كنبغي الصلح بين الدولتين. لو كان انا لقيت حتى اسرائيل وفلسطين يتصالحوا والله ماذا بيا لو كان لقيت، ونتمنى ان شاء الله يكون الخير. عافاكم. انا امي مغربية وبا مغربي وعائلتي مغربيين، عائلتي مغاربة. انا مغربية بنت بلادكم، عافاكم الله يستر. الناس اللي خرجوا بيا بالتصريح الجزائري، انا ماشي جزائرية، انا مغربية. أنا مغربية وطنية، رشيدة الجلالي بنت سلا، سلاوية بارة. ولكن أنا باش يقولوا لي جزائرية ويتهموني، أيه أنا كنهز drapeau تاع الجزائر، الجزائر والمغرب خوا خوا، ولكن باش يديروا عليا جزائرية ما نتقبلهاش. حسبي الله ونعم الوكيل. كنت غنمشي غنرفع عليهم دعوة قضائية، غنمشي ندعيهم باللي دايرين تبليغ مزيف، دايرين تبليغ في التيك توك مزيف. البارح طلعت مع واحد ال live بدا كيسبني وابتزني وما خلاو ليا لامي حتى ما قدو. زاديت في سيدي افني، الاصول سيدي افني، ولكن تربيت في سلا، جات صغيرة بنت عام لسلا. لا انا الام اللي تبناتني مغربية والاب اللي تبناني مغربي. الناس اللي خرجوا ليا بالتصريح الجزائري. والمهم الاخت رشيده سواء كنتي جزائرية او مغربية، ملي غادي ديري ديك الدعوة ديالك غنصيفطوا لهم هذاك الفيديو، هذا الفيديو هذا ها هو. اليوم غيتفقسوا العدو، اليوم غيموت العدو، اليوم غيتفقسوا المخزن والبوليس اللي ما كيحملوش الجزائر. عاش الملك والصحراء غربية، 1 2 3 viva l'Algérie. عاش الملك والصحراء غربية، عاش الملك والصحراء غربية، عاش الملك والصحراء غربية، 1 2 3 viva l'Algérie. تورقنا يا ابا نهب. هاد خيتي ما عرفناش مين غادي نشدوها، واش جزائرية واش مغربية، واش هما دايرين هكا ولا النص ديالهم فيهم هكا والنص الاخر حتى هو مدير هكا، ولا هادي نتيجة ديال التجارب النووية اللي كانت كدير فرنسا. ما عرفت. انا شفت هاد الفيديو هذا تشوكيت. اسمع. جزائرية. خوا خوا، ها خوا خوا، والصحراء مغربية، الصحراء مغربية، مغربية مغربية مغربية. لا انت تقولي الصحراء مغربية، الصحراء مغربية وخوتنا المغاربة، مرحبا بكم نتوما خوتنا، وديما يا ربي تربح الجزائر 5 وحده بركان، يا ربي تربح ان شاء الله بركان، لانها كتمثل بلاد المغرب. الليمون اللي تربحوا عطونا غير الليمونه. كوني هانيه، بغيتو على الليمون بقاو شتو عليكم، كولوا الليمون وعطونا شبرتي حار ديال الجزائر. ارشيف جبدنا على الارشيف ديالها، عندنا فين دير لها ولا ما ما بقاش يجي ego trip تا شي واحد. عندكم الولاء عباده في الاصل، كنعاودو الترابي كنربيو البزاقل، يقول شي واحد انا اللي عنده الباقل.